اتكلمنا على الفكرة ولازم نعمل تدوين للفكرة سواء بشكل ورقي أو على اللابتوب أو على الموبايل. بس لازم يكون معانا ورقة وقلم دايما مصاحبونا في جيبنا، في طريق، في شغل، في عمل، في مكان ما. يكون ورقة وقلم في جيبنا، نكون مستعدين على أي فكرة تيجي في دماغنا نسجلها وندونها. اتكلمنا على اختيار الزمان والمكان للأحداث بتاعت القصة بتاعتي أو الرواية. اتكلمنا على الشخصيات ولازم نعمل سيرة ذاتية لكل شخصية، سي في لكل شخصية، هيساعدك جدا وانت بتكتب القصة. هنتكلم دلوقتي على المسودة. وعشان اعمل مسودة للعمل الادبي وعشان ابدأ اقعد واكتب المسودة، لازم اشوف ايه انسب الاوقات ليا. هل هقعد اكتب الصبح، العصر، بالليل، وقت الفجر؟ اختار المكان، الوقت المناسب ليا، اختار الوقت المناسب ليا، الوقت المناسب اللي انا هقدر اعمل فيه ابداع، الوقت المناسب اللي ما يكونش فيه شغل تاني يدخل مع شغل الكتابة او موضوع الكتابة فيحصل تشتت. لا، لازم اختار الوقت اللي هيكون فيه تركيز ليه. لازم حاجة تانية، اعمل وقت ثابت للكتابة، يعني ساعة كل يوم، ساعتين كل يوم. حتى لو انا مفيش الهام، ما عنديش القدرة ان انا اكتب دلوقتي، لا، انا اقعد وامسك الورقة والقلم او افتح جهاز الكمبيوتر بتاعي وابدأ اسجل عليه اي حاجة تيجي في دماغي. ده هيساعدك على انجاز المهمة بتاعتك. لازم تعرف ان في كتاب عظماء اتأخروا جدا في الإعلان على أنفسهم أو في إن إحنا نعرفهم، أو الشهرة اتأخرت بتاعتهم. ليه؟ لأنهم كانت أعمالهم مش مكتملة. كتب، قعد فترة يكتب قصة أو رواية، حطها في درج، ما كملهاش وسابها، ما التزمش بوقت إنجاز ليها. يبقى لازم نشوف أفضل الوقت اللي يناسبني أنا. والوقت ده يختلف من واحد لواحد تاني، واحد ممكن الصبح، واحد العصر، واحد الفجر، واحد يقعد بالليل. حرية شخصية. تاني حاجة، المكان. أنا بختار المكان اللي يريحني، اللي أنا شايف إن أنا أكون فيه صافي ذهنيا ومستعد للكتابة. هدخل على أوضتي، بقعد في الصالة، بطلع أقعد في الشارع مثلا في مكان معين، في جنينة، في حديقة، في أي مكان يعجبك أنت هتقدر تكتب فيه ويجيلك الإلهام وبأريحية فيه. اكتب. ده مش كده بس، ده مش مكانه زمان، ده انت كمان وانت بتكتب الحاجة اللي بتريح بالك كده وبتخليك صافي ذهنيا وبتسعدك اعملها. بتحب القهوة، جهز قهوة جنبك. بتحب فاكهة معينة، جهزها جنبك. يعني خلي الجو اللي حواليك المحيط بيك مهيأ انك تطلع كل اللي جواك. يبقى انا كده شفت الوقت اللي يناسبني للكتابة، بدأت احدده. ونصيحة، حاول تلتزم بالوقت، يعني حاول على الأقل كل يوم تقعد تكتب. تاني حاجة، المكان اللي أنا بحس فيه بأريحية. كرسي يكون مرتاح هقعد عليه مرتاح، مكتب يكون أنا برتاح وأنا قاعد عليه، جهاز لابتوب أو كمبيوتر بيساعدني في الكتابة، أو ورقة أو قلم بتساعدني. الطريقة اللي أنت ترتاح بيها جهزها، الطريقة اللي تساعدك على الإبداع استعملها ووظفها في خدمة إنجاز عملك الأدبي الجديد. جهزنا الحاجات، استعدينا، هنبدأ نكتب المسودة. المسودة، اقعد اكتب كل اللي يجي في دماغك. ما تفكرش انت بتكتب غلط ولا لأ، ما تفكرش انت بتكتب كلمات مكررة ولا لأ، ما تركزش في الأخطاء اللغوية والأخطاء النحوية، ما تركزش في الفقرات والصياغة وفقرة طويلة أو صغيرة أو مش عارف كلمة إيه. ما تفكرش في الحاجات دي كلها. المسودة محدش هيقراها غيرك، أنت الوحيد اللي هتقراها، فما تخافش. كل اللي يجي في دماغك اقعد اكتبه، أي حاجة. ما تبصش في تنسيق الجمل والفقرات والحاجات دي خالص، ما تركزش فيها. اقعد اكتب كل ما يجول في خاطرك، دونه، اكتبه. لانك انت ممكن تعمل مسودة واثنين وثلاثة واربعة. فانت اكتب كل اللي في دماغك، وبعد كده هنيجي لمرحلة تانية هنبدأ نقراها ونراجع ونضيف ونحذف. خلاص، بدأنا اول مرحلة كتابة، طلعنا كل اللي في دماغنا كتبناه. مش شرط تكتب اسماء الشخصيات،
يعني انت ممكن تكتب كده المسودة بتاعتك في الاول دون كتابة اسماء الشخصيات. بعد كده اما نيجي نراجع في الاخر ونظبط، ضيف اسماء الشخصيات. التواريخ، اعمل علامة كده بتدل على التاريخ. سهل. اكتب كل ما يجول في خاطرك. كتبنا المسودة، خلصنا كل اللي في دماغنا، طلعنا كل اللي جوانا، كل الأحداث اللي في خيالنا كتبناها، عملنا الحاجات دي كلها، نقفلها ونسيبها. نرجع ليها بعد يومين 3 4، نقراها تاني بعين القارئ، مش بعين الكاتب، بعين القارئ. هتقف هتبص، كلمة مكررة هتحذفها، جملة كده فيها ملل طويلة ملهاش أي لازمة هتختصرها، فقرة كده ده أنا كاتب حاجة مملة، أنا لو أنا قارئ عايز أعدها مش هقراها، هتشيلها وتكتب حاجة مكان منها جذابة. تمام. ممكن نعمل حاجة جديدة جدا، إن المسودة التانية اللي بنكتبها لما نرجع للشغل بتاعنا ونيجي نكتبه من تاني أو نراجعه، نقعد نخصص الوقت ده للصياغة الأدبية أو الصياغة بقى جمال الأسلوب. نبدأ نكتب ونعيد ونظبط وكل حاجة، نيجي في وقت تاني نسيبها يوم 2 3، نرجع لها تاني، نفتحها قدامنا، نشتغل كل تركيزنا على الجانب بقى الحبكة، تطور الأحداث. نبص نقرا اللي احنا عملناه بعد ما حاولنا نظبط فيه مرة واتنين، نشوف بقى الأحداث، في تطور الأحداث طبيعي، الصراع. أي قصة أو عمل أدبي أو عمل فني قوته بيستمدها من قوة الصراع اللي فيه. تلاقي الأحداث كده بتبدأ هادية ثم تتطور، تسخن، الموضوع يشتد، تحصل أزمة، تيجي العقدة، بعد كده يبدأ إيه؟ الحل والتفكير بقى في حلول، والحل يوصل في الحل الأمور تهدى خالص، تيجي النهاية بتاعتك. فتبدأ أنت تزود بقى الأحداث، تحط البهارات بتاعتك. يقول لك الملح كده على الأكل كده، تمام. تبدأ تقرأ وتبدأ تظبط مع نفسك الأحداث. لا عايز أطور الأحداث، السرعة لا ده أنا عايز أدخل شخصيات، عايز أعمل مشكلة زيادة، عايز أعقد الأمور، عايز مش عارف يكون الدنيا تمام. وفي الآخر بعد كده تبدأ تعمل إيه؟ تفكر في حلول بقى وبدائل. الحل الأول هيفشل، الحل التاني مش عارف إيه، الحل التالت ده هيبدأ ينجح، البطل بتاعنا مش عارف هينقذ أو هيعدي من الأزمة دي أو هيعبر المحيط، هيعمل مش عارف هيطير في الجو. خلاصة الموضوع هنبدأ نوصل للحل. تمام. نسيبها ونركنها على جنب. خلصنا كده، عملنا المسودة الأول، طلعنا كل اللي في دماغنا، راجعنا عليها بعد فترة، ظبطنا الأسلوب وشلنا الكلمات الزيادة، الجمل المملة، الحاجات اللي مش عجبانا، الحاجات اللي ممكن تخلي القارئ يسيبها. بعد كده تطور الأحداث والشخصيات وظبطنا الأمور. نيجي مرحلة تانية، لازم يكون لك شريك في العمل بتاعك. يعني لازم يكون في مدقق لغوي، مراجع بتاع لغة عربية، يبص على الشغل بتاعك، لازم يقراه ويعدل فيه لغويا وإملائيا. هي الأخطاء النحوية اللي احنا عارفينها والإملائية، علامات الترقيم. مهما كنت شاطر لازم تخلي حد يشاركك في العمل، خلي حد غيرك يبص عليه ويشوف. هقول لك نصيحة، أي عمل أنت بتكتبه بيكون محفور في ذهنك، أنت حافظه، فأنت لما تيجي تقراه تاني أنت بتقرا اللي موجود في ذهنك، ما بتقراش العمل اللي قدامك. فأنت ممكن يكون العمل اللي قدامك فيه كلمات مكررة، جمل طويلة مملة، بس أنت بتقرا اللي فين؟ اللي في ذهنك، فما خدتش بالك من الحاجة اللي عينيك عدت عليها ما شافتهاش، عينيك بتعيد اللي موجود في الذاكرة بتاعتك. تمام. فلازم حد تاني يقراه. خلصنا ظبطنا الأمور لغويا، نبدأ نشوف محرر ناقد، حد كده فاهم في الموضوع، ليه أعمال سابقة، حد قارئ جيد، نبدأ نديله العمل بتاعنا يقراه.